ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غنوجد معكم البقوله. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، الف صلاة وسلام عليه. بسم الله على بركة الله. بعد البنات غسلت البقوله مزيان ونقيتها ونشفتها، دابا كنقطعها رقيقه. بعد ما قطعتها استمريت في العملية، قطعتها كلها مزيان. يعني جبت واحد البرمة ولا خديمه ولا كل واحد اش كيسميها. دابا البنات كنديرها تبخر، انا ما كنديرهاش في الماء، كاين اللي كيسلقها ولكن كتجي شوية جارية بحال هذه مبخره، كتجي ناشفة الصراحة، كتجي زوينة بعد ما كتنشف مزيان وما كيدخلهاش داك الماء، كتجي مبخره كتجي ناشفة. بعد ما ساليت التقطاع هاني درتها في البرمة كطيب. درتها في البرمة كطيب، ودرت معاها راس ديال الثومه هكا بالقشره ديالو، وكنغطيها وكنخليها كطيب مزيان. مرة كنقلب داك الماء باش باقي في البرمة، وكنخليها حتى كطيب مزيان. كنطفي عليها كنخليها تقطر. كنجي ديك الثومه كنحيد لها القشرة ديالها، كندير معاها شوية ديال الزيت ديال المائدة، وغندير معاها شوية ديال الزيت الزيتون شوية، وكنقلبهم هكايا، كنبقى نشحرهم على البوطه شوية. كنحط عليهم البقوله وكنشحرها مزيان، كندير عليهم العطريه اللي هي الملحة والخميره وشوية الكمون، سكينجبير، الخرقوم والملحه والبزار، حامضه معصره. انا درت حامضه كبيرة معصره على حسب الحموضة، كلها ما بغاش ما يديرش، انا كندير فيها الحامض معصر. وكنعاود نبقى نشحر فيها مزيان. درت عليها القزبر والمعدنوس هي هذيك، بقيت كنقلب. عاوتاني درت شوية ديال الزيتون مقطع حمر وكحل، شوية الحامض مصير وشوية الهريسه على حسب الذوق، اللي ما كيبغيش الحار ما يديرهاش. صافي كنبقى نقلب فيها هكايا مزيان حتى تشرب ديك التوابل ديالها وتنشف من داك الحامض اللي رانا حطيته. كنشوف كنشفات تشحرات، كنحطها هكا الشكل النهائي ديال البقوله ديالنا اليوم. بالصحة والراحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.